كتعاني من الكحة المزمنة، ما خليتي ما درتي في الوصفات الطبيعية، ما خليتي سيروات، ما خليتي فنيد، حتى شي حاجة ما نفعت معاك. اليوم غنشارك معاك واحد الوصفة طبيعية كانوا كيستعملوها الناس ديال زمان، البديل ديال السيرو بمكونات طبيعية متواجدين في كل بيت. الا درتيها غترجعي عندي وغتشكريني عليها، ما كايناش شي اخت عطيتها ليها وما رجعتش عندي وقالت لي تشافات. ان شاء الله تكون هذه هي السبب ديال الشفاء ديالكم. غير جربوها البنات، ما غاديش تندموا عليها نهائيا نهائيا. من اول استعمال غتلاحظوا الفرق. كذلك الا كنتي اول مره كتشوفي القناه، ما تنسايش الاشتراك وتفعيل جرس ليصلك كل جديد. وعافاكم البنات، ما تبخلوش عليا بلي لايك، لي لايك هما اللي كيشجعوني وكيشجعوا القناه باش دائما نجيب لكم جديد الوصفات اللي كيكونوا ناجحين 100%. وبلا ما نطول عليكم، دوزو الوصفه ديالنا ديال اليوم على بركه الله. المكونات الاساسيه اللي غنحتاجو في الوصفه ديالنا ديال اليوم، غنحتاجو الفيتا. بالنسبه للفيتا هذه اللي كتكون طويله او لا اللي كتكون دايره اللي متوفره عندك. هاد البيضه، هذه الفيتا البيضه، هي اللي كتعطي واحد النتيجه رائعه، عندها فوائد كبيره على الجسم ديالنا. منها انها كتزول لينا بالضبط في هذه الوصفه هذه، كتزول لينا الالام ديال الراس. كذلك كتزول لينا الكحه المزمنه او الكحه اللي ما خليتي ما درتي ليها، درتي ليها السيروات، درتي ليها فانيد، او لا ما عندكش باش تشري السيروات، ديري غير هاد الوصفه هذه سواء ليك او لا لوليداتك. ما عندها حتى شي اضرار، ما عندها حتى شي زعما شي حاجه اللي تاثر عليك من بعد. هنا غادي نستعمل جوج يكونوا متوسطين الحجم او لا وحده تكون كبيره، يا اما جوج الفيتات صغار يا اما وحيده تكون كبيره. غنحيد لها بطبيعه الحال القشور ديالها. وكذلك غادي نحتاجو للبصل. البصل حتى هو عنده فوائد كبيره للجسم ديالنا، بالناس اللي كيكونوا كيعانيو من نقص المناعه او لا اللي كتكوني كتعاني من الكحبه او لا الكحه اللي ما كتبغيش تحيد، فما عليك الا البصله. البصله اللي كتعالج لينا دوك الميكروبات اللي كيكونوا، كذلك كتعالج لينا الام ديال الراس، كتعالج لينا الارواح. فاش تكوني مريضه فهاد الوصفه هذه كوني اكيده انها غتعالجك ومن اول استعمال. هنا غناخد هاد ثلاثه ديال الخضيرات وغادي نغسلوهم مزيان مزيان على هاد الشكل هذا. نغسلوهم من ديك الغبار داكشي اللي كيبقى فيهم، وغادي نقطعوهم قطع صغيره. ضروري تقطعوهم قطع صغيره على هاد الشكل هذا باش كيجونا سهلين في الاستعمال ديالهم. وكذلك غنحتاجو الكسرونه اللي غنطبقوا فيها الوصفه ديالنا. نحتاجو الكسرونه وغادي نخوي فيها هاد البصل، وكذلك غناخد حتى الفيتا او اللفت وغادي نقطعوهم قطع صغيره. حتى هي غنقطعها قطع صغيره على هاد الشكل هذا، بحال شكل كيف قطعت حتى البصل، باش كما قلت لكم تجينا سهله في الاستعمال ديالها. وكذلك غادي نحتاجو للملح، نحتاجو ملح الطعام. كنستعملوا الكميه على حساب الذوق ديالكم، واش كتبغيو الملحه بزاف او لا غير شويه. انا هنا استعملت تقريبا واحد نصف ملعقه، يعني معلقه مع عمراش، تقريبا واحد نصف معلقه صغيره مع عمراش ديال الملح. وكذلك غادي نحتاج حتى الكمون. الكمون حتى هو استعملت واحد نصف ملعقه، كيبقى اختياري، الملح والكمون كيبقاو اختياريا. وكذلك غناخد واحد الوريقه ديال اوراق الغار او ورقه سيدنا موسى، حتى هي كتبقى اختياريه، من الافضل تستعملوها، كتعطينا واحد الطعم جديد. هنا غادي نحتاجو للماء عادي، ماء صنبور، ماء عادي. غادي نغطي به هاد الخضيره ديالنا وغادي نوضعوه فوق النار تكون هادئه على هاد الشكل هذا. كنوضعوه فوق النار تكون هادئه
وكذلك غنحتاجو لواحد 2 قرنفلات اولا المسمار، غير واحد 2 فقط، ما تكتروش منه، هو ما كيبغيش كتير لانه واعر على الجسم ديالنا، وفي نفس الوقت كيعالج لينا الكحه، وكيعالج لينا الالام الراس. هنا استعملت 2 غنخليهم كيطبخوا. وكذلك باش ما يفيض ليناش زدت غير واحد شويه ديال زويته العود اولا زيت الزيتون، غير واحد شويه حتى هي اختياريه هكذا باش ما تفيض ليناش، وحتى هي كتعطينا واحد الطعم اللي لذيذ. بالنسبه اليوم غادي نصاوب معكم واحد الحساء اولا بحال شكل صوبه اللي اولا شوربه اللي رائعه جدا، كتعالج لينا وفي نفس الوقت عشاء رائع جدا. وحتى الطعم ديالها ماشي شي طعم اللي ما زوينش، الطعم ديالها لذيذ، تقدروا تستعملوها في اي وقت. من بعد ما طبخ لينا الخليط جيدا وهذوك الخضيره ديالنا ارطبت ما بقاتش قاصحه، غادي نحيد هاد الوريقه ديال سيدنا موسى اولا هاد اوراق الغار، غنزولوها ما غنبقاوش نستعملوها. وغادي ناخدو هاد الخضر هادو كما كتلاحظوا، غادي ناخدوهم وغادي نطحنوهم. بالنسبه للقرنفل حتى هو شويه كي تيطحن بصعوبه، تقدروا تحيدوه كما انكم تقدروا تخليوه. هنا من بعد ما طحناهم جيدا في الميكسور، طحنوهم على هاد الشكل هذا، تقدروا ديروهم هكذا صاينين ولكن ما كيجيوش زوينين. غادي نحيد هاد القرنفله لانها ما طحنتش ليا مزيان، غادي نزولها. الشوربه كتجينا على هاد الشكل هذا كما كتلاحظوا. بالنسبه لي انا هذه فاش نكون مريضه كنشربها قبل ما نعس، يعني كنشربها للعشاء، كتجي لذيذه وصحيه وكتقوي لنا المناعه، كتعالج لنا الام الراس، الزكام، وكذلك الكحبه. تقدري تستعمليها ما تستعملي لا سيرو لا حتى شي حاجه، غير هي وتشربيها وتنعسي، غادي تحسي ان النهار الاخر تعالجتي وغتحسي بالراحه. تقدروا تستعملوها الناس الكبار وكذلك استعملوها حتى الوليدات الصغار، ما عندها حتى شي اضرار نهائيا. حتى الطعم ديالها لذيذ، ماشي شي طعم اللي ما تقدريش تاكليه. انا كنحط لكم هكذا الفيديو وفي نفس الوقت راه كنشربها لذيذه بزاف، غادي تولي معتمده عندكم بلا ما انكم تحتاجوا تداووا بها، غادي تولي معتمده عندكم رائعه جدا. وكذلك كتقوي لنا المناعه، خصوصا اذا زدتوا فيها شويه ديال الزراره بحال النافع بحال الزنجلان بحال زريعه الكتان، هكذا مره كنرميهم فيها، حتى هي رائعه كتقوي لنا المناعه خصوصا في هذه الايام هذه. حاولوا تستعملوها بكثره من اروع ما يكون. كذلك الا كنتي اول مره كتشوفي القناه ما تنسيش تشتركي عندي وتخلي لي اللايك هكذا باش كتشجعيني، وتبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء والاحباب كي تعم الفائده. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.